من محافظة سوهاج بالتحديد مركز البلينة قرية بني حميل. إليكم تقرير الآتي عن الكحريتة. نتعرف باسم سيادتك. عصمت حمدي ابو حبيب بن حميل مركز بني محافظ سوهاج. أهلا وسهلا أستاذ عصمت. إيه الكحريتة دي؟ والله الكحريتة المكان اللي حضرتك شايفه ده واحنا بنشوفه هنا من قديم الازل من الاجداد، يعني تيجي لو مخزن النسوان او الشباب على اساس ربنا يسهل الحمل وكلام من ده، والشباب طبعا بالنسبه للالم الظهر يعافي يعني ان شاء الله بمشيئه الله كله. طبعا ده المعتقدات اللي موجوده هنا من الاباء والاجداد، واللي يعني الحاجه الكويسه في الموضوع ان المكان كله يعتبر مجاني، ما فيش حد زي ما حضرتك شايف مكان فاضي، تيجي لو مخزن راجل ومراته او كلام من ده وبيزوروا هنا وبتكحرتوا وربنا يسهل، كان ربنا رايد سبحان الله يعني. طب انتوا كأهل البلد الحاجة دي معتقدين فيها هي فعلا صح كده يعني بتشفي المريض او ربنا بيسهل مثلا على الست هي بتبقى حامل، ولا الكلام ده كله اصلا كذب؟ لا هو كله بمشيئة الله سبحانه وتعالى، انما نقدر نقول احنا يعني بتيجي حالات كثيره وفي بعض الناس بتقول ان ايه في تم الحمل، والله اعلم. شايف ان الكحريتة دي صحيحة؟ هي صحيحة بالنسبة يعني حصلت في ناس جات وشفت يعني بأمر الله يعني. اسم حضرتك؟ احمد اسمت معك كمان. اهلا وسهلا ابو حميد. انت راجل برضو شباب، وغير اكيد الناس اللي هي الكبيره في السن او الناس القديمه وكده. بالنسبه لنظره الشباب للموضوع الكحريته والمعتقدات اللي هي شغاله حاليا، هل انت شايف ان ده صحيح ولا ده اعتقاد خاطئ؟ لا والله هو الموضوع علميا برضه ايه مش مثبت علميا، يعني ما فيش ما يثبت ذلك، ما فيش ما يثبت ذلك، ولكن هو موضوع متعارف من الاجداد، يعني من اجداد الاجداد متوارث. بس يعني بيجي هنا المرضى تمام، واللي هي الستات اللي عايزه تحمل وبتاع، وبيجوا هنا وبيتكحرتوا بعمليه من هنا وبتاع لحد هناك تمام. بس وفي حالات بالفعل يعني تم الحمل بالفعل، يعني عدد مش قليل يعني. اكيد طبعا. هي يعني زي ما انتم شايفين، ممكن الكاميرا تجيب لنا الكحريته اهي، ده مكان اصلا عادي. نتعرف بيك. محمد عبد الحميد. ايه اللي تعرفه يا حاج محمد على الكحريته؟ أنا عندي 53 سنة، من وقت ما أطلع وأشوف منظر كحرت على كده وتدي الناس تتكحرت، اللي ظهره واضعه، اللي مؤاخذة مرة عايزة تحبل بدي تتكحرت، ويبكوا ربنا بياخد باليد. وفي ناس بتدي تعمل حمامات هنا برضه، الرملة تكحت نقرة وتدي في النص في الرملي، بتعمل حمامات رملي. ماشي. انت شفت حالات بعينك تم شفاها على موضوع الكحريته؟ أنا شفت، أقول لك شفت، أقول كذاب. كلها اقاويل. اما بشوف الناس اللي بتدي تتكحرت هنا، بالواحد بيسيب نفسه يتكحرت هنا ويسيب نفسه لما يوقف لوحده. انت ما جربتش في يوم ان انت كنت تعبان وجيت اتكحرت هنا؟ لا ما جربتش. طيب انت شايف الموضوع ده صح ولا غلط؟ والله في ناس شايفاه صح وفي ناس شايفاه غلط. انا بسالك على رايك انت. فاحنا الواحد بيعتقد في الله ثم بيعتقد في الحدث. هو بعد الاعتقاد في الله ما فيش اعتقاد في اي حاجه ثانيه؟ وفيش غير كده بيعتقدوا في الله بس. شكرا يا حاج. استخدمت المكان حضرتك؟ انا ما جربتش بصراحه. طب ما تحكم انت في الحته دي. ما انا ما فيش حاجه تعبان عشان احكم. ماشي هتكحرت انا، بس ما فيش حاجه تعباني عشان انا بعد كده شفت. ما تتدحرجش ولا تجري ولا تصدقش يا رب.